السلام عليكم، شلونكم متابعين اعزاء؟ كل عام وانتم بخير، ايامكم سعيدة. اليوم جبت لكم طريقة اللفات بكميات هواية. طبعا هنا عندي كمية 1000 لفة مثل ما قلت لكم. هنا شفت اللهانة والطماطة. الطماطة ما يحتاج واحد يشرح عليها، اللهانة هم عندي فيديو ان شاء الله راح انزل لكم اياه. مثل ما قلت لكم هاي الطريقة مال صدر الدجاج. هنا عندنا صدر دجاج تقريبا 60 كيلو، نغسله نظيف. هنا عندنا بصل شوية زيت صاعدة على النار، نحمسه شوية. طبعا كل منو طريقته، انا شوية هاي طلب لان ابو المناسبة هيج رادة، قال تسلق لي اياه وبعدين تحمس لي إياه على مواد، يعني انا اشتغل اثنيناتن. والقص مال الشيش صراحة شغلي بيه قليل، يعني اكثر شي طباخ مال المناسبات، يعني تمن ما تمن وهاي الشغلات والمروقات كافة. هنا ضفنا فلفل اسود فوق الصدر دجاج، طبعا وكاري مختار غني عن التعريف، دائما استخدمه اني كاري مختار. ما قلت لكم هاي كاري مختار، شوف ضفته. هنا عندي تقريبا قلت ما قلت لكم 60 كيلو، ضيف له كيسين كاري مختار، نحمسه شوية الا لونه يتغير. انا شغلي كله حمس، ما اشتغل غير الحمس الصراحة، حتى طعمه يطلع. ومثل ما قلت لكم هنايا ها عندنا ماجي همين، هاي كمون، نضيف له رشة خفيفة كمون. كركم ما استخدمه لان ما اريد يصير لونه اصفر، اريد الدجاج يطلع طعم بيه. الصراحة شفتوا شلون جاي لونه يتغير ويحمس. راح نضيف له هسه ملح وماجي. البصل اني ما قطعته لان اريد يظل كامل، حتى منه اقوم اصفي بيه مثل ما قلت لكم يظل كامل، يعني يطلع لي بس صدر دجاج صافي. هنا ضفنا ماجي مكعبات، يعني لا تغيدون بالماجي، بس ينطي طعم طيب. تقدر تبدله بالملح اعتيادي، والملح حسب الرغبة. هنا راح اضيف تقريبا كيس ملح لان كمية عندي هواية. ورا ما حمست هاي الحمسة زينة كاملة هو البهارات والهذا، اضيف له مي بارد. ليش؟ اريد الزفر يطلع من عنده زين. هنا اضيف له الزفر العفو اقلبه شوية، اضيف له مي بارد مثل ما قلت لكم حتى الزفرة تطلع لي برا واشيلها بعدين. طبعا كل من وشغله وكل من طريقته بالشغل. هنا عندي كرفس مذبيت له حتى يعطي شوية طعم طيب. مثل ما قلت لكم انتظر يفور حتى اشيل الزفرة من فوقه. هنا الزفرة صعدت اشيلها بالشمشة. وانت تقدرون انتو بالبيت يعني كميات قليلة، مو مثل الشغل هنا كميات هواية. طبعا هنا شوف هذا نشيل الزفر منه. هاي العملية كلها تقريبا طول 40 دقيقة مثل ما قلت لكم. شوف البصل كاملة حتى من اصفيه يصفى عندي بس الدجاج. هنا صفيت الدجاج ورا ما استوى، انتظر يبرد. هسه تجي طريقة الحمص الطريقة الثانية، لأن طريقتين، أول مرة أسلقه على بهارات ومي وماجي وملح، والثانية أحمس بيه. هنا عندي شحم إليه تقريبا كيلو، أقطعه مكعبات أو حسب الرغبة، أظل أحمس بيه إلا لونه يتغير. عندي هنا بصلة قرضة ناعم، يعني أسوي مكعبات تقطيع ناعم أسوي. وعندي طماطة وليمون وكرفس. هنا عندي زيت، كمون، كاري مختار، ليمون مركز، زيت. وهنا زيت الزيتون، هذا زيت الزيتون ينطيفه الطعم كلش طيب. وشنت ما يقول يعني ما يأذي او تاكل مرتاح، يعني ما بيأذيه. طبعا زيت الزيتون. هنا انتظر الشحم اللي يذب الدهن مالته، يعني احمس اظل احمس بيه. مثل ما قلت لكم كل من طريقته بالشغل.
بس انا احب انزلكم اياه حتى انتم تشوفون كل منطقة وشغلها. وكذاك القص المعروف عليه يعني تسويه على الشواية، هذا نقدر نقول حمس يعني. هنا مثل ما قلت لكم طماطم مكعبات، ليمون وكرفس. هنا ورا ما حمس الشحم ذب الدهن مالته، اضيف له البصل قطعينه مكعبات، واضيف بطلين زيت، لان الدجاج هسه جاي يقطعون الولد يفركثونه بديهم، يعني شلون نقول قطع صغار، تقدر بالسكينة او بالايد حسب الرغبة. هنايا مثل ما قلت لكم اضيف له بطلين زيت، لان عندي كمية هواية، تقريبا عندي 65 كيلو صدر دجاج. تقدرون بالدجاج هم تسوونه عادي، تقدرون بالافخاذ، يعني كل منو طريقته يعني، او المتوفر بالبيت يعني دائما. هاي كميات هواية مثل ما قلت لكم بالبيت، يعني ما يحتاج لكم هالقد. والشحم حسب الرغبة، يعني اكو عالم ما تحب الشحم، اكو عالم تقول لك لا خلي شحم بيه. شوفوا هنا السيثة قدامكم. هنا عندي مثل ما قلت لكم طماطم مكعبات وليمون مكعبات وكرفس. وبالبيت يعني مثل ليمونة وحدة، طماطيتين، كرفس فد شوية، يعني مثل ما يقول نظل نحمس بيهن الا يستون، يعني لونه يتغير. هنا عندي الدجاج، شوف شلون يفرسون الولد. طبعا هاي صدغاني يشتغلون وياي، وكو بيهم طباخين همين، لان الكمية هواية تقريبا 1000 لفة. شوف هنا شلون حمس حمسة زينة، الليمون والبصل والطماطة كلنا نضيفن. وهاي السكينة ما عليكم بيها، الولد ناسينها بالجل بالجدر راحت. زين هنا نحمسه حمس زين، هسه نص النار عليه، لان انا اريده يحمس حمس زين مثل ما يقول. وجربوا هاي الطريقة ان شاء الله تنال اعجابكم، والزفر ابد ماكو. زين مثل ما قلت لكم من نص النار نظل نحمس بيه. هنا راح اضيف زيت الزيتون. طبعا هذا زيت الزيتون ينطي الطعم خرافي لهاي الاكلة الصراحة. يعني دائما ذول يسوون اللفات هنا يمنا بالمنطقة دائما يستخدمون زيت الزيتون. زين فشي روعة يعني. وبالبيت بكيفكم يعني لا تقيدون بيه، موجود موجود، ما موجود اعتيادي. هنا عندكم مثل ما يقول دائما هذا كاري مختار. نسيت اقول لكم على شغلة، عندي بهارات مال قص. اي او عطارية عندكم موجود بالمنطقة ويبيع بهارات، قل لي ابغى اريد بهارات مال قص. هنا رشة مال كمون، شي خفيف مو هواية. هاي الكمون هم متوفر من العطار دائما موجود. اي مثل ما قلت لكم هاي كمية هواية، اضيف لها كاري مختار كيسين. وجربوا هاي الطريقة ان شاء الله ما تخسرون شي، طعمها فد شي روعة ودرجة اولى. زين هاي طبعا بهارات قص. الفل اطيب من الكرتون، يعني هاي الشركة اكو شركات يسوون بالكراتين ما اعرف شنو هيك صغار صغار، هاك طعمه مو طيب. اي ابو عطارية عندكم موجود بالمنطقة قل لي اريد بهارات مال قص، هو راح ينطيكم. زين فد شي روعة يعني، الصراحة طعم خيالي. زين هنا عندي هذا ماجي باقي، بدل ما اضيف ملح اضيف ماجي اعتيادي،
اذا ماكو ماجي اضيف ملح، اذا شفته فاهي لو فد شي يعني تقدر تعالجه. هنا هسه شوفوا شلون. طبعا هاي اخر شي صورت لكم اياه ورا ما عبينا اللفات. هاي اللهان هم راح انزل لكم اياه ان شاء الله. شوف هاي اللفات مثل ما اوضح قدامكم طماطة، وعندي هاي تقريبا 1000 لفة. طبعا هاي كلها بالكيس لازم. شوف هنا هاي كلها لفات، وتدللون علينا. وش عندكم اي استفسار كتبولنا بالتعليقات وتدللون. والف الف عافية.